وبالتالي الاهداف اللي حنا غنخدموا عليها في الفيدرالية الى يسر الله ان شاء الله في التاسيس ديالها، من بين الاهداف ديالها هو الدعم المادي والبنية التحتيه، لان اغلبية الاندية تتعاني من التيرانات، ما كاينش اي تريلوجي، وحتى لا كانوا التيرانات موجودين ما كاينش انارة. لان اغلبية الاخوان تيعانوا من الوليدات تيخرجوا بالنسبة للنهار ما تيلقاوش الفرصة فين يترينوا، كاين l'emploi، كاين عندهم اغلبية الدراري كيكون عندهم l'emploi عامره. حنا بغينا نخدموا على ان الملاعب تكون فيها الاناره بالليل باش الوليدات ملي يخرجوا من 6 ونص تكون عندنا مجال متسع من الوقت باش يترينوا فيه الدراري. هذا هو الخلاصة اللي بغيت نديرها في التقديم ديالي حول الفيدرالية. كنتمنوا ان داكشي اللي كنحلموا به حنا واللي كنحسوا به حنا، ما كاين حتى شي نادي كيستافد من المكتب الشريف للفوسفات. الا غنهضروا على المكتب الشريف للفوسفات كشركة مواطنه كما كيقولوا، الا كانت شركة مواطنه خصها تساهم معنا في الاندية ديال الاسفي، يعني في الدعم ديال الاندية ديال الاسفي، خصها تساهم معنا في البنية التحتية، لان لحد الان انا ما عمرني سمعت توصيف صايب شي terrain ديال القرب شي منطقة معينة، علاش ما دارش هادشي؟ مجموعة ديال الحوايج في القطاع الرياضي ما كنستافدوش منها. déjà سولنا شي ناس في ال social ديال المكتب الشريف للفوسفات، قال لك اودي حنا كمكتب شريف للفوسفات ما يمكنش نتعاملوا مع كل نادي بوحدو، حنا كنتمناو ان يجي عندنا واحد المجموعة ديال الاندية كفيدراليه ولا كرابطه ولا كمجموعة ديال الاندية ديال واحد القسم كنشحطوا، حنا مستعدين نعاونوا هاد الاندية ولكن في اطار تجمع. لان اليوم غنساهم مع واحد النادي غدا غيخرجوا لي 60 نادي ولا 70 نادي وانت حنا بحال هذا النادي اللي دعمتيه، ولكن الا كان في واحد الاطار ديال التجمع ديال العدد ديال الاندية ممكن المكتب الشريف للفوسفات يدخل معنا في التعاقدات ديال اتفاقية ديال الشراكة، تاهيل الرياضة في المدينة. كيخسروا اموال طائلة في هادشي وما كتبانش على ارض الواقع. بغينا نعاونوا في التيرانات، نعاونوا في عدد ديال الحويجات بحال اللي كيقولوا الاندية، بحال مجموعة ديال بحال التظاهرات ننظموها كاع هكذا. كاين هذا الباب محلول الى تكسر الفيدرالية غنمشيو في هذا الاتجاه. بعض السيارات ديال الاندية، ديالنا حنا كانديه، كاينه سيارة وحده هي اللي تابعه اللي خداوها الاولمبيك باش يشتغلوا بها شي فئة معينة، وكاين جوج سيارات جداد يلاه تشراو، يلاه باقي ما تسلموش، يلاه تشراو جداد، يعني غنقولوا عندنا 6 السيارات دعم 6، المهم 6 هادو جوج تشراو à part ديال البنات اللي جايين شراو دعم الفرق الرياضية. الدعم اللي كنقولوا دعم الفرق الرياضية خاص جميع الفرق الرياضية في البطولة وعدد ال classement عندها خاصها تستافد من هادشي. بالتالي حنا واضعين واحد البرنامج بالنسبة للفيدراليه على اساس هذا التنقل ونلقاو ليه حلول بمعية العصبة ديال كره القدم. ودخلنا لان ملي جينا اخر مرة اكتشفنا ان المجلس البلدي الحصة اللي تشراو مع السيارات تشراو من الحصة ديال المجلس البلدي في المبادرة. هذه المبادرة الوطنية للتنمية البشرية شادينها وموزعينها على جميع الجماعات في الاقليم، كل جماعة دايرين لها حصة ديالها في المبادرة، كيقولوا الجماعة جيب لنا المشروع ديالك وكتقولوا المبادرة، والمجلس البلدي ديال اسفي عنده حصة في المبادرة، هذه الحصة ديالو هي اللي تشراو هذوك الطوموبيلات. لكن كنا واخدين فكرة غلطه، كنا واخدين ان الفكرة ان المبادرة شرات الطوموبيلات وحطاتهم الاولمبيك باش على حساب الفرق. هذا المشكل غادي يتحل يمكن في القريب العاجل، لانه اولوية بالنسبة للفرق بدات في البطولة، اولوية عندنا غيتحل في القريب العاجل. كاين عندنا مشكل ديال الملاعب، راه حنا جلسنا تقريبا واحد جوج réunion ات مع رئيس المجلس البلدي، واحد في العصبة وواحد في البلدية، ودرنا réunion ثالث غير اليوم الصباح على اساس باش نخرجوا درنا واحد اللجنة باش نخرجوا نعاينوا جميع الملاعب اللي ممكن تصلح وتعاود توفنوا وتعاود تصايب وتعاود تهيكل باش يستغلوها الفرق في الاحياء ديالهم. راه دابا واخا كاين واحد اللجنة وبدينا كنعاينوا بعض الملاعب، غنبداو نعاينوا ابتداء من نهار الثلاث غنبداو نزوروا الملعب اللي هو ديال البلدية في الارض ديال البلدية، مستعدين كاع الجماعة باش يصايبوا لنا توفنا ويصايبوا لنا الا كان قريبه الاناره يصايبوا لنا الاناره. بالنسبة للملاعب ديال القرب بحال السانتيتيك ديال الصهور راه مشكل ديالو، يعني التضافر ديال الجهود ديال الاخوان راه بقينا كنغوتوا عليه، راه كيتحل واش الفرق اللي كتمارس في هذه المنطقة هذه. الحمد لله هذا هو المكسب اللي فرحنا وشجعنا اننا نزيدوا لقدام، هو اننا كنتو عارفين السيطرة اللي كانت في هذا الملعب، وكنتو عارفين بانه ما تكتلناش ما كانش هذا الملعب غيتفتح، غيبقى بحال الاسلوب وغيبقى تبقى تشدو الاولمبيكات بوحدها وما غيستافد منه حتى واحد. حنا ماشي ضد الاولمبيك، حنا بغينا الاولمبيك تعاوننا كقاعدة باش نمدوها باللاعبين. ديما تنقولها لكم. اولمبيك راه في القلب وعزيزه علينا، وحنا دايرين جمعيات تنتبعوا اولمبيك وتنشجعوها، ولكن بغينا الاولمبيك تعطي فرصة لهاد الفرق اللي كاينه في الاحياء باش يكونوا واحد القاعدة اللي ممكن يمشيو لها لاعبين. راه الحمد لله راه كلشي هاد الفرق هادو الا ما سولتهم غنلقاو كل واحد كل فرقه لقاو فيها لاعب ولا جوج عطاتهم الاولمبيك. غير في هاد الاونة الاخيرة شحال ديال الفرق عطاو الاولمبيك، لا في ال minimes ولا في ال cadets ولا في ال juniors. اذا خصهم يتعاملوا معنا كشركاء ديالهم، كانديه كشركاء ديالهم في هذه العملية باش نكونوا لهم الدراري ونعطيوهم لهم. الملعب ديال الزهور راه الحمد لله ربما راه 100% غيتفتح في وجه الفرق اللي كاينه. كاين عندنا مشكل ديال الاناره، راه درنا غادي نحلوا لكم مشكل ديال الاناره باش يديروها. عندنا ملعب الشريفة في ال marché ديال الاناره راه تعطى، راه غيبدا يدخل ليه الضوء ما فيش مشكل. كاين عندنا مشكل في الشنكير حتى هو راه الاناره، عندنا المشكل في شنكير الماء والضوء، ما كاينش الماء ما كاينش الضوء. راه واعدنا بانه نهار الاثنين غادي يحطوا الخطوات ديال الضوء، الاسبوع الماجي غيدخل ليه الماء وغيكون على حسب ما يرى. 2 3 4 5 18 19. المدينة كتعاني من التهميش بهذا الفنون وكتعاني من الاقصاء، واكبر دليل خرجوا مع الباب وتشوفوا ال terrain ديال النخل. عندنا المنطقة اللي كتمثل اكبر منطقة سكانية. الحمد لله كنتمناو من عند الله وكنعاهد الله عز وجل باش نكونوا في حسن الظن ديالكم ونمثلوكم احسن تمثيل. هذا هو اللي هاد الساعة اللي غنقدر، والحمد لله غير كونوا على يقين بان غير هاد الخطوات الاولى اللي خديناها لقينا كاع البيبان مفتوحة في وجهنا. واخر شيء هو اللقاء اللي كان اليوم. اليوم ما كانش منتظر لقاء، كانت منتظر اللي كان عندنا، كانت عندنا خرجه الميادين ديال القرب، لان الحمد لله الناس دابا واعدونا اول خطوة غيخطوا وهي الميادين القرب. في كل منطقة غيكونوا جوج تيرانات، يعني في الجنوب كاين جوج تيرانات، في الجهة الوسطى كاين جوج تيرانات، وفي الجهة الشمالية كاين جوج تيرانات. ومن خلال هذا الاجتماع اللي كان اليوم مع الرئيس تاع المجلس البلدي ناقشت معاه فيدرالية، وراه عطاني الكلمة بان غير نشد الوصل المؤقت، قال لي اتصل بيا باش ندير معاك اول لقاء، لان فرح بها وبغاها وباغي يخدم معانا بهذا المفهوم، باغي يخدم معانا. حنا كنتمناو من عند الله باش نمثلوكم احسن تمثيل. النقطة اللي غنبغي نشير بها الله يرضي عليكم، وهي راه ولا بد من نتضافروا الجهود ديالنا، ولا بد من نصغروا ريوسنا ونتعاونوا، لان هذا راه ماشي سهل، راه واحد المهمة اللي هي صعبة وكبيره بزاف، لان راه عندنا صعاب كثيرة. راه الطريق ديالنا دروك غنبداوها ابتداء من دروك، راه ما مفرشاش لينا بالغروب، راه كاين الشوك قدامنا. يعني راه ماشي من السهل باش واحد الانسان ولا واحد المجموعة ديال الناس اللي هي مسيطرة على الرياضة في المدينة وانت جاي باغي تحيدها لها بالعون ديالها. حنا كنتمناو من عند الله بعد اول باب تحل لينا مع المجلس البلدي، وراه غيكون هو القاطره ديالنا ديال ان شاء الله تعالى. الله يوفقك.